خاوتي انا نجيكم بخبر حصري. فهم مليح بلي السعودية ربحت الارجنتين، والارجنتين دوك تلعب مع المكسيك تربحها، والمكسيك دارت nul مع بولندا اللي ربحت الارجنتين. هادي كامل ماريكان، ماريكان هي تحب تدير بترول من السعودية تتحكم فيها. انا دوك راني مديت لك الشرات وانت افهم. انا قلت لك بلي ماريكان والسعودية هي تتحكم فيها على البترول وكذا، وانت يا افهم. خاش هادي داخله في ال politique. والبارسا وعلاش ماهيش تلعب؟ دوك انت كي تخمم logiquement، البارسا، الريال، مانشستر يونايتد، مانشستر سيتي، بوروسيا، مولودية، هادو كاع مشي يلعبوا. فكر، خمم. والله عييت. فريد مرنك. خوتي كاين بزاف عباد يقولوا لي انت عشوائي، ما انت تهضر برك، ما عندك حتى معنى في الهضرة تاعك. وانا دوك نبين لكم بليك راني فاهم. دوك هكذا صبر نفهمكم هكذا قبل ما يسمعوا على الماسونيه. كرة القدم جاية مدورة، وكرة الأرضية جاية تاني كمدورة. راك تسمع، على بالي بلي فهمتني. أنا راني نمدلك في الشرات، راني نهضر وانت افهم، راني نخرج في الحكمة وانت افهم. كرة القدم مدورة، الكرة الأرضية مدورة، مثلث برمودا مثلث، والمربع ما كاش. يهضر على المربع ما كاش، مربع من راح ما كاش. لهنا normalement انت تفهم بلي الماسونية وتفهم بزاف عفايس. انا راني نمدلك في الشارع وانت افهم. انا صغير ونرفد 10. عاوتاني هذا السيد فهمني مليح و ça fait plaisir فاهم. ودي اب الواد فيه الماء فاهم، والماء سالو هادي الحياة، والديب الديب راهو في الجبل ما كاشو، ومراد على مدارك تعرف او تماك. انت كي تجي تفهم تتلفلك، بصح انا كي نهضر الشرات راك تسمع، انت راك تسمع، راهو يسمع ويفرق، راك فاهم، راك تسمع وتفرق. هذا اخوتي باش ما تقولوش فريد ويهضر بالك، انا دوك راني مخبي تحت الشجر هام ليه باش ما تلقانيش الماسونيه. بصح دوك نقول لكم بلي انا شحال راح يخلص الماتش تاع الارجنتين، وراهي 8:11 دقيقة حتى ربح 3-1، راك فاهم. الارجنتين تربح مع من راح يلعبوا؟ يلعبوا مع واسمو، مع المكسيك. يا déjà le fait عرفت مع من راح يلعبوا، باينة بلي نعرف 3-1. ومن وجهك نهضر هضره، انا نهضر وانت فرق. هذا ما.